نجوم تزوجوا من معجبيهم، بينهم عمرو دياب وتامر حسني. بدأت قصة أحمد زاهر وزوجته بصداقة، ثم بحكم تقارب العلاقات بين والدة زوجة أحمد زاهر والفنان المصري نشأت قصة الحب بين الطرفين، وانتهت قصة حبهما بالزواج وأنجبا 4 بنات، منهن ليلى أحمد زاهر وشقيقتها، حيث التحق الثنائي بمجموعة من الأعمال الفنية وظهرن مع والدهم في أكثر من عمل. بسمة بوسيل وتامر حسني. بدأت بسمة بوسيل مشوارها الفني من خلال برنامج اكتشاف المواهب الشهير ستار أكاديمي، وكانت بسمة دائمة التحدث وقتها عن تامر حسني وعن انبهارها به. ثم تزوجت بسمة من تامر حسني بالفعل، وأنجبت منه وأسسا أسرتهما. بدأت قصة حبهما عندما شاهدته لأول مرة في حفل مهرجان موازين، وكان اللقاء الثاني بينهما في القاهرة، ثم نشأت علاقة حب بينهما، وتزوجا ورزقهما الله ب3 أبناء. زواج باسل خياط. تزوج الفنان باسل من إحدى معجباته، وهي السيدة ناهد زيدان، والتي كانت معجبة بفنه وتتابعه دائما، ولفتت ناهد انتباهه في أول مرة رآها فيها، وبعد زواجهما ظهرت معه في العديد من المناسبات العامة. زواج عمرو دياب هو واحد من بين مشاهير العرب، ففي المرة الأولى تزوج عمرو دياب بزينة عاشور بعد حضورها عددا من حفلاته، ثم تقربت منه خلال هذه الفترة وظهرت معه عدة مرات في مناسبات. طلب دياب يد زينة من والدها رجل الأعمال السعودي محمد عاشور، ثم أنجب عمرو دياب من زوجته 3 أبناء، هم جنى وكنزي وعبد الله. كما نشأت بين عمرو دياب ودينا الشربيني علاقتهما الشهيرة، فدينا الشربيني كانت واحدة من بين معجبات عمرو دياب قبل أن تظهر علاقتهما في العلن.